عندي هنا الضرفتين اللي من تحت دول، منهم الضرفة دي تيجي تفتح وتقفل بتحك في الضرفة اللي فوقيها. هنشوف كده. طبعا دي لو هنا في بوهية هتتقشر كلها مع الوقت، كتر الاحتكاك ده البوهية هتتقشر. يعني ممكن الضرفتين هيفتحوا مع بعض. فدي حلها بسيط. ازاي الحل؟ عندك ممكن تظبط من فوق او من تحت، بس في ملحوظة هنا، الضرفتين دول من فوق مظبوطين مع بعض، فانا هظبط من تحت دلوقتي. عندي مثلا هاجي هنا، سبق وشرحنا احنا ان التظبيط كله بيكون من المسمارين دول. دي المفصلة اللي هي الاطالة والمطبخ. ده طبعا دي مسامير تثبيت، دي ماليش دخل بيها انا، هم المسمارين دول هم اللي فيهم التظبيط كله. قلنا ان دي بتقدم الضرفة وترجعها لورا، ودي اللي هي بتخلي الضرفة تدخل كده لقدام، البرغي ده.